السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. بعد ما عملنا طريقة عمل القشطة البلدي او القشطة الفلاحي او القيمر العراقي، عشان اهل العراق ما يزعلوش بيقولوا لي ده اسمه قيمر عراقي. احنا عندنا هنا في مصر بنقول عليها القشطة البلدي او القشطة اللف. اسئله كتيره قوي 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 جات لي لحد دلوقتي اللي انا فيه دوت. في اسئله بتجيلي من خلال الفيديو دوت. اللبن اللي بيفيض من القشطه ده هنعمل بيه ايه؟ هنستفيد بيه ايه؟ ينفع نشربه ولا لا؟ ينفع نعمل منه جبنه قريش ولا ما ينفعش؟ طب هنعمل منه جبنه قريش ازاي بعد ما خدنا منه الدسم بتاعه؟ وكمان بعد ما غليناه. طب ينفع نعمله في بديل للمنفعه ولا مفيش؟ طيب هل الجبنة هيكون طعمها حلو؟ هتكون كريمية ولا ناشفة؟ أسئلة كتيرة جدًا، جدًا جات لي لحد دلوقتي. كل ده إحنا هنجاوب عليه النهارده. وكمان في ناس كتيرة أوي بتسأل هل القشطة دي ينفع تتحول لزبدة فلاحي والّا لأ؟ وهتكون موفّرة والّا مش موفّرة معانا؟ كل ده إن شاء الله هنتكلم فيه مع بعض. طبعًا أنا عشان خاطر وقت الفيديو، أنا خلاص كنت جهّزت القشطة خلاص أهي معايا وطلّعتها من التلاجة. هابتدي دلوقتي أقطّعها وألفّها واشيلها، وبعد كده هنشوف هنعمل ايه في اللبن اللي هيفيض. تمام. الناس اللي اول مره بتشوفنا وعايزه تعرف طريقه القشطه دي، هسيب لكم لينك الفيديو في صندوق الوصف، تقدروا تشوفوا الطريقه هتعجبكم جدا جدا. طريقه سهله وان شاء الله تكون بسيطه عليكم وتنجح معاكم من اول مره. طيب اول حاجه هنتكلم عليها، وعلشان اكون صريحه معاكم، انا في الفيديو اللي فات قلت القشطه دي يا جماعه ما تنفعش تتعمل زبده. طيب انا ليه قلت كده؟ أنا قبل ما أعرف الطريقة وقبل ما أفتح أصلًا القناة وقبل ما أعمل القشطة عندي في البيت، أنا كنت باشتريها جاهزة من برّه. فبصراحة في مرّة أنا جبتها طعمها يعني ما كانش عاجبني أوي. حسيت إن هي كده مدهننة شوية، يعني زي ما يكون فيها دهن كده، طعمها ما كانش حلو. فقُلت خلاص أعملها زبدة واستفاد بيها. لمّا عملتها زبدة هي باظت معايا، ما نفعتش أساسًا. فبصراحة ما جاش في بالي وقتها إن ده يكون بسبب إن ممكن تكون القشطة مغشوشة أو جودة القشطة مش كويسة. أنا كل اللي جه في بالي ساعتها إن القشطة دي للأكل وبس، ما تنفعش إنها تتعمل زبدة. فمن ساعتها وأنا خلاص دي في حاجة في دماغي، وما حاولتش إن أنا أكررها تاني. حتى بعد ما أنا بقيت باعمل القشطة بإيدي في البيت ما كررتهاش تاني. بصراحة باخاف، يعني معلش، يعني دي بتبقى خسارة، دي فلوس وبتترمي في الأرض. فبصراحة أنا ما جرّبتهاش. ففي ناس كتيرة بعتت وقالت لي لأ إحنا جرّبناها قبل كده ونفعت معانا. فإن شاء الله إحنا مع بعض وهتبقى عملي قدّامنا، هنجرّبها وهنشوف هتنفع والّا لأ، وهتوفّر كمان معانا والّا هتبقى مكلفة علينا. فدي هنخلّيها في فيديو كده لوحده، هنتكلم فيها مع بعض وهنبقى إن شاء الله كل حاجة قدّام عينينا. تمام. ده بالنسبة للقشطة، هل ينفع تتحوّل لزبدة فلاحي والّا لأ؟ طيب اللبن بقى اللي بيفيض ده دلوقتي خلاص أنا إيه، اللبن أهو بعد ما خدت منه القشطة. هاعمل إيه دلوقتي؟ هاحطه بقى كده في حلة وهاحطه على النار لحد ما يغلي بنسبة 100%. لأني أنا وأنا باعمل القشطة أنا غليته بنسبة 90% بس. باوريكم بس هنا القشطة وجمالها للناس اللي أول مرة تشوفنا. بصوا القشطة فظيعة جميلة جدا ولا غلطة، مع حبة بقى عسل أبيض كده أو حتة مربى، بصراحة حاجة آخر يعني آخر جمال. طيب أنا دلوقتي خلاص باغلي اللبن، دلوقتي هاغليه زي ما قُلت لكم بنسبة 100%، لإن إحنا لمّا عملنا القشطة إحنا بنغليه بنسبة 90% بس. طيب عايزة بقى أوريكم حاجة، اللبن كده ما بيبقاش خالي الدسم تمامًا، بيكون فيه دسم حوالي 30%. بصوا الرغاوي اللي على الوش ده بيبقى دسم. طب ينفع اللبن ده بعد كده نشربه؟ آه طبعًا ينفع يتشرب عادي خالص. بس طبعًا إحنا عشان بنبقى عاملين كمية، دول 5 كيلو لبن، أنا شغالة ب5 كيلو حليب، فمش معقولة هاشرب ال5 كيلو. طيب هنستفيد بيه إزاي؟ هنحوّله دلوقتي لجبنة قريش ممتازة، ممتازة، وبعد ما غلينا اللبن كمان. طيب أنا بعد ما غليت اللبن سِبته يدفى، يعني لدرجة حرارة كده متوسطة، يعني صباعِك كده تحطّي صباعِك جوّه اللبن، صباعِك يستحمله، مش عايزينه سُخن أوي ولا بارد أوي. طيب إيه دلوقتي هو بديل المنفعة اللي إحنا هنعمله؟ في ناس كتيرة جدًا مش متوفّر عندها المنفعة، الزبادي. هنجيب زبادي بلدي، علبتين زبادي بلدي. أهم حاجة بقى إن أنتِ لازم تاخدي منهم الوِش بتاعه. الزبادي ما تحطيهاش بالوش بتاعها. تمام. زبادي او الياغورت زي ما بتسموه. هشيل الوش بتاعه وهحط لكل كيلو لبن معلقة كبيرة مليانة من الزبادي.
تمام كده. انا اشتغلت ب5 كيلو لبن او 5 كيلو حليب. طبعا خدت منهم القشطه، هنقول مثلا نقصوا حوالي نص كيلو، فانا حطيت 4 معالق ونص من الزبادي. اول حاجه كده بعملها اني انا بقلبهم كده مع بعض لحد ما تبقى كريميه كده، الزبادي تكون كريميه معايا خالص. بعد كده باخد شويه كده من اللبن بحطهم عليهم وبقلبهم كويس جدا، ادوبهم فيهم زي ما اكن هنعمل زبادي كده بالظبط. تمام كده. وبعد كده بضيفهم على بقيه اللبن كله. دي يا جماعة الزبادي بديل للمنفعة للناس اللي بتسأل عن جميع أنواع الجبنة ومش عارفة توصل للمنفعة أو مش عارفة تجيبها منين. الزبادي البلدي، أهم حاجة تكون زبادي بلدي بديل للمنفعة. تمام. بس أهم حاجة شيل الوش بتاعها زي ما قلتلك. والحليب هنا يكون يعني دافي، ولا هو بارد قوي ولا هو سخن قوي، صباعك كده يستحمله. قلبتهم كده كويس مع بعضيهم وغطيتها ودفيت الفرن، يعني شغلت الفرن مدة 5 دقايق وبعد كده طفيت عليه وحطيتها كده في الفرن. يعني خدت معايا حوالي 7 ساعات وكانت بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. جبنت اهي معايا، اللي من على الوش ده شرش. وعلى فكرة ممكن اخد من عليها قشطة برضو، يعني دي كده هتطلع لي برضو قشطة. زي ما قلت لكم الحليب كده فيه دسم بنسبة 30%. حطيتها بقى في التلاجة يعني حوالي كده ساعتين تتمسك كده معايا كويس. انا طبعا مش هشيل القشطة اللي من على الوش دي، هخليها علشان تخلي الجبنة معايا دسمة وحلوة. جبت بقى الحصيرة بتاعتي وحطيت عليها كده تحتيها حاجة علشان خاطر الشرش ينزل، وهبتدي بالطبق كده اخد قطعة قطعة او خصرة خصرة كده واحطها. طيب انا لو ما عنديش حصيرة زي دي هعمل ايه؟ هتجيبي بولة وتحطي عليها مصفى وشاشة. جوه المصفى شاشة بيضة او طرحة بيضة تكون نظيفة، اهم حاجة يكون لونها ابيض او فاتح، يعني ما تكونش ملونة، علشان اوقات بتبقى الطرح دي اللون ده بيبقى صبغة وممكن ينزل معاكي في الجبنة. تمام. هتحطي الشاشة جوه المصفى وتكون تحتيها بولة، وهتحطي جواها الجبنة وتحطي عليها تقل لحد ما تصفي كل ميتها. تمام كده. ده بديل الحصيرة. طيب انا حطيت الجبنة كده في الحصيرة وغطيتها كده وسبتها حوالي ساعة، صفت المية اللي فيها. وبعد كده رشيت عليها شوية من الملح. وبعد ما سبتها كده شوية كمان نص ساعة كمان، خدتها بقى علقتها بالحصيرة زي ما انتوا شايفين كده. بصوا الشرش اللي بيطلع ده كنز، اوعي ترميه، تعملي منه احلى واجمل معجنات. خلاص زي ما انتوا شايفين كده، حاطه حاجه كده من تحتيها، انا علقتها في اليد بتاعه المطبخ اهي زي ما انتوا شايفينها. وهسيبها بقى كده من بالليل لحد الصبح. هتقعد مده قد ايه؟ لحد ما التنقيط، شايفين هي بتنقط ازاي من الحصيره من تحت فوق فوق الصينيه على طول. شايفين اهو انا قربت لكم لحد ما خلاص تبطل تنقط. احط ايدي كده من تحت الاقيها خلاص بطلت تنزل ميه. وبرده اللي هتحطيها في المصفى لما تشيلي كده الشاشه، تلاقيها خلاص ما بقتش بتنزل ميه، شرش خالص، ما بقتش بتنزل ميه خالص. كده خلاص هي بقت تمام معايا. بعد ما خلاص يعني ما بقتش بتنزل شرش، هي كده خلاص نشفت معايا. هبتدي بقى كده اقطعها بالحجم والطريقه اللي انا عايزاها وهرصها. طبعا الملح زي ما قلت لكم انا رشيته هي جوه الحصيره، علشان بيخلي الملح فايدته هنا. بصوا الجبنه، بصوا ناعمه طريه جدا وفي نفس الوقت متماسكه كريميه، طعمها في منتهى الروعه. اقسم بالله الجبنه ممتازه ممتازه ممتازه، جميله جدا جدا جدا. بصوا طعمها جميل. مش هنقول بقى ان احنا خلاص خدنا منها الدسم فالجبنه مش هتبقى حلوه، بالعكس دي طالعه تحفه جدا. طيب احنا كنا بنتكلم في ايه؟ في الملح. الملح فايدته احنا بنحطه هو جوه الحصيرة او هو جوه الشاشة، بيساعد ان هو بيخلي كل الشرش اللي في الجبنة ينزل، وكمان بيساعد ان الجبنة تتماسك معانا. افضل بكتير من ان انتي ترشي الملح بعد ما بتخلصيها خالص. تمام. خلاص انا قطعتهم، عملت معايا كمية كويسة جدا. هوريها لكم بقى دلوقتي. بصراحة ما وزنتش، بجد الجبنة في منتهى الجمال. هوريكم هي قد ايه كريمية، بتتفرد بسهولة جدا وطعمها في منتهى الروعة. بصوا شايفين عاملة ازاي؟ بجد حلوة قوي. تقدروا حتى لو مش هتعملوا قشطة، اللبن تغلوه الأول وبعد كده تعملوه بنفس الطريقة بالزبادي. أهم حاجة إن يكون جودة الزبادي كويسة علشان تطلع لك جبنة كويسة. وأهم حاجة ما تنسوش للمرة التالتة بقول لكم لازم تشيلي الطبقة الوش ده اللي بيبقى على الزبادي، لازم تشيليه. تمام كده.
علشان نخلّي الجبنة كمان تتسرّع معانا بسرعة في التجبين، هندفّي الفرن زي ما اتفقنا، وهنطفيه عليه يعني 5 دقايق ونطفي، وبعد كده نحط الجبنة جواه. أنا قعدت معايا 7 ساعات على حسب التدفية، ممكن عندِك تقعد أكتر وممكن تقعد أقل. خلاص كده، يا رب أكون ما نسيتش أي حاجة أو أي معلومة. لو في أي حاجة اكتبوا لي في الكومنتات وأنا هارُد عليكم على طول، وإن شاء الله بإذن الله انتظروني في الفيديو الجاي هنعمل مع بعض. هنحوّل القشطة البلدي ديّة لزبدة فلاحي وهنشوف هتوفّر معانا والّا لأ. ويا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم، ولو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش تدعموني بcomment حلو كده منكم، ودعوة حلوة، مش عايزة أكتر من الدعوة الحلوة. وأشوفكم على خير في فيديو جديد إن شاء الله.